يلا، ان شاء الله يفوز. هلا هلا، انت وين؟ وين انت؟ بالشغل؟ دير بالك، على كيفك بالسياقه. تكتب اسمك هنا، تربح هديه من هنا. عندنا سحبه فورية بشارع فلسطين وبالسيديه. هالمرة يستفادون منها كل اهل الدليفري. هاي شنو؟ هاي سماعه مال خوذه، تنشد على الخوذه حتى يسهل عملية الاتصال والالو. تعرفون ما يخابرون. قبل لا تودع، اكتب اسمك ورقمك. الاسماء الاخيره، اخر شخصين، ونقفلها للسحب. مد ايدك. هاي بنوته صغيره، الطينه. يلا، ان شاء الله يفوز. هلا هلا، امير، امير احمد، خلينا نتصل عليه. امير احمد، فزت ويانا. انت وين؟ وين انت؟ بالشغل؟ كمل شغلك والله يرزقك، وشايف كل الخير على هاي السماعه. وهاي اهم شغله ننبه عليها كل سواق الدليفري، حياتكم مهمة كلش. اذن ودع وادخل على السحبه، ودع واربح، ودع واربح. اكيد وين موجوده؟ بشارع فلسطين والسيديه، وحياكم الله وبياكم.